السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير باحسن الاحوال، يا رحمن يا رحيم. وفيديو هاد النهار مع اختكم حسنه. راني قنطانه وراني ربي اللي عالم بيا خوتي العزاز، ولا يخطيكم اخوتي. وراني لا اله الا الله محمد رسول الله. اليوم مشات اختي زهره خلات عليا القانط، والله العظيم اخوتي لا اله الا الله. والله ما قديت ندير حتى شي حاجة خوتي، ما قديت ندير حتى شي حاجة، ما قديت نطيب، ما قديت المهم اش غادي نقول لكم، ربي اللي كيعلم بيا خوتي. ايوا دابا راني جيت عند اختي مينه هاد النهار نبات، ما بغاتش تخليني بوحداتي حيت شافتني شوية مقلقة وقنطانه وديك الشيء، وراني جيت نبات عند اخوتي العزاز. وسمحوا لي انا ما صورتش معاكم شي فيديو، وبغيت نشارك معاكم هاد الحزن ديالي هذا النهار، وما بغيتش اخوتي نتخلى عليكم العزاز ديالي، وراكم عزازين وراكم في القلب اخوتي. ولفتكم والله العظيم الا ولفتكم اخوتي العزاز، قسما بالله الا ولفتكم، وربي اللي كيشهدوا هاد العواشر. واش غادي نقول لكم، لا يخلي شي واحد بوحدو اخوتي، يجعل ربي يخلي لكم الصحيحة ديالكم اخوتي، واللي عنده الوليدات الله يخليهم له، واللي عنده صحيحته الله يخليها له، واللي طالب شي حاجة الله يجعل ربي يعطيها له، واللي في شي ظروف الله يجعل ربي يفرج عليها اخوتي العزاز. وما تبخلونيش بواحد j'aime، شي تعاليق زوينة اخوتي العزاز باش نبقى معاكم. راني ما بغيتش نتخلى عليكم وما بغيتش نتفارق معاكم، ولا لا يخطيكم اخوتي العزاز. وانتم اخوتي دابا راني جابتني اختي غادي نبات عندها، وقلت نشارك معكم حتى انا هاد الحزن ديالي هاد النهار. غير مشات اختي زهره ولفتها وحنينه فيا، وما سخاتش هي تمشي من عندي، انا ما سخيتش بها اخوتي العزاز، حيت انا بوحداتي العزاز ديالي، واخا كاين مول الدار ولكن راني بحال اللي راني بوحداتي العزاز ديالي. ربي ما جابليش الاولاد، اللهم لك الحمد، حمدتو وشكرتو، والحمد لله كيجيب لي ربي وليداتي وكيجيب لي الله بنيتاتي، وانتم بنيتاتي وانتم وليداتي، واللهم لك الحمد، حمدت الله وشكرتو هادشي الله عز وجل. ما انا ما كرهتش وربي عطاني هادشي، اللهم لك الحمد، الحمد لله. وكنقنط اخوتي ودعموني الناس ودعموني الحباب، قالوا لي انت بوحداتك وكتقنطي، ديري القناة ديالك باش تفاجئي فيها مع الحباب ومع الناس ومع العائلة ومع خوتك. والحمد لله خوتي والله العظيم الا درت هاد القناة دابا هادي شي سيمانه ولا سيمانه ونص، والله العظيم الا حسيت اخوتي كنتفاجئ مع في قلبي كنتفاجئ، وما بقيتش كنحس بديك المرض، وما بقيتش كنحس بديك القنط اللي كيجيني. ولا لا يخطيكم العزاز ديالي، وبغيت نشارك معاكم وما كنقدرش نبخل عليكم على شي حاجة. ودابا راني درت هذا الفيديو غير باش نشاركو معكم العزاز ديالي، حيت هاد النهار قدكم ما قديت ندير حتى شي حاجة وما صورتش هاد النهار معكم، وراني قلت ندير معكم فيديو ولو نتفاجئ معكم العزاز ديالي. وراني كنحس بكم راكم كتسمعوني وراكم معايا العزاز ديالي، ولا لا يخطيكم عليا وما تبخلونيش بواحد j'aime وشي تعاليق زوينة اخوتي باش نبقى معكم. وراني ما نسخاش بكم اخوتي حتى تفرقني نموت عليكم، ولا لا يخطيكم وراكم في القلب العزاز ديالي. وكنطلب من الله اللي كينوي شي حاجة الله يعطيها له، والبنيتات الله يسهل عليهم ويجوجهم، واللي مريضه الله يشافيها، واللي بغات شي حاجة في قلبها الله يجعل ربي يعطيها لها، واللي في السجن الله يطلق سراحه، واللي عنده ميمتو الله يخليها له، واللي ماتوا الله يرحمهم ويرحم والدينا وجميع المسلمين العزاز ديالي. ولا لا يخطيكم، واختكم حسنه راه ديما معاكم، راني ديما معاكم، ما تفرقني معاكم الا الموت. وراني نهار ما نديرش الروتين ديالي اليومي ولو نصور نهضر معاكم جوج الهضرات وما نتخلاش على العزاز ديالي. ولا لا يخطيكم اخوتي العزاز. ودابا العزاز ديالي كنشكر الناس اللي ساعدوني في هذه القناة وقالوا لي تفتحيها ووقفوا معايا، الله يجعل ربي يوقف معاهم. وانتم وليداتي العزاز ديالي، وانتم اخوتي، وانتم احبابي، ولا لا يخطيكم. وحتى نتوما الا بغيتو تجيو عندي تفرحوني جيو، مرحبا بكم، 100 مرحبا، 1000 مرحبا. وراه اختكم حسنه ما غادي تخبى عليكم حتى شي حاجة، وكلشي نشاركو معكم العزاز ديالي. ولا لا يخطيكم احبابي. والله يجعل ربي يوقف معكم مع وليداتكم.